يا صباح الخير وصباح الجمال، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. انا رانيا من قناة رانيا ستايل. لو اول مرة بتشوفيني متنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلي الجرس عشان كل جديد يوصلك. تعالوا بقى نعمل مع بعض اجمل كفتة حاتي ممكن تدوقيها في حياتك. هاتي بصلاية واحدة بس وتعالي مع بعض نعمل احلى كفتة. شايفين اللون بتاعها؟ شايفين الجمال؟ شايفين قد ايه محمرة؟ شايفين بقى منها المدور منها الكفتة الشكل العادي. بصوا طرية وجوسي حاجة كده تحفة. تاكليها بقى مع المكرونة مع الرز زي ما انت حابة، تاكليها في سندوتشات. براحتك خالص. شايفين الجمال؟ بصوا بقى اوريكم شكل الكفتاية عاملة ازاي، ماسكة نفسها مش فكة من بعضها، مش مفرولة. واخدة لون ومتحمرة. بصوا تحفة تحفة بجد. الطريقة دي اعتمدتها اكتر من مرة واكتر من حد دقها وقال لي عليها تحفة. تعالوا يلا اوريكم المكونات مع بعض. بصوا، ده ربع كيلو من اللحمه المفرومه. طبعا انت الكميه اللي انت عايزاها براحتك. انا حاطه هنا بصله متوسطه، يعني ولا كبيره قوي ولا صغيره قوي، متوسطه، بصلايه متوسطه. هنا بس كنت بوريكم اللحمه شكلها عامل ازاي. وطبعا دي بصوا اللحمه يستحسن تكون لسه خارجه من الفريزر، يعني طلعيها من الفريزر وسيبيها ان هي تهدى تفك تبقى ساقعه كده متلجه. البصلايه بقى الجميله دي هناخدها نطحنها زي ما انتوا شفتوا كده. بصوا فرمتها في المفرمه او في الكبه، طلعت ناعمه كده بالميه بتاعتها بكل حاجه. يعني دي البصله زي ما هي، ولا شايله منها الميه ولا شايله منها حاجه، هي زي ما هي اهي. حطيتها بس في الطبق اللي انا هعجن فيه الكفته، وفضيت بقى عليها اللحمه بتاعتك اللي انت عايزاها هاتيها. النوع اللي بتحبي تستخدميه مش هيفرق كتير، يعني اهم حاجه زي ما قلت لك تكون ساقعه شويه، يعني تكون طالعه من الفريزر وفكت واخده بقى التتليج بتاع الفريزر ده عشان تبقى ماسكه تمسك في بعضها، عشان يعني تبقى يعني متسمغه كده زي ما بيقولوا. هنا قلبت اللحمه مع البصل زي ما انتوا شايفين كده، ما عملتش اي حاجه خالص. ادي هي اللحمه ومعاها بصلايه مفرومه مطحونه ناعم خالص. هنا بقى اقول لكم البهارات بتاعتي ايه. احط هنا حاجه بسيطه جدا من الملح عشان هحط مرقه دجاج طبعا، ودي السر الطعم الحلو اللي فيها هو مرقه الدجاج. حاطه نص مرقايه عشان دي كميه قليله مش كتير. ومعلقه كبيره من الفلفل الاسمر، ومعلقه من السبع بهارات، ومعلقه من الكزبره الناشفه، وهدي رشه من جوز الطيب. هنا ضفت البهارات بتاعتي كلها اهي. وهبدأ ان انا ابشر جوز الطيب، ابشر منها شوية يعني حوالي برضو نص معلقة، مش كتير لان السبع بهارات بيكون فيها برضو جوز الطيب. فحاجة بسيطة قوي ان هي تدي نكهة وطعم كده وريحة حلوة. هنا بقى هبدأ ان انا اقلب بقى كله مع بعضه. بس بقى في حاجة بسيطة بضيفها، زي معلقة فيجيتار على الكفتة، او ما عندكيش فيجيتار بديل الفيجيتار تحطي معلقة دقيق. ما عندكيش دقيق حطي معلقة بقسماط، اللي موجود عندك حطيه. بصوا المعلقة دي بتفرق جدا في الكفتة، بتخليها متماسكة كده وطعمها حلو جدا. بتخلي معاكي اللحم متماسك. هنا بقى هبدأ ان انا اعجن بقى كله كده كويس جدا عشان تدخلي بقى، يعني اعمليها ميكس كده في بعضها. تدخلي بقى البهارات في بعض والبصل وكله يعني اللحمة كده تشرب من الحاجة دي. وتسيبيها حوالي ربع ساعة، يعني تتسمخ في بعضها كده وتشرب من بعضها وتشرب من الملح وكده. وبعدين بوريكم. بصوا شكل اللحمة. بصوا ماسكة نفسها، مش مفرولة، مش فكة، مش سايبة. لازم تكون كده معاكي الكفتة. بعد كده بقى بصوا، هبدأ ان انا اجيب صينية اللي بتحطي فيها الكفتة عادي خالص، واحط فيها شوية زيت، شويه صغيرين جدا من الزيت زي ما انتوا شايفين كده. انا بس هاخد من الزيت ده وامسح على ايدي علشان ما تلزقش لو فيها دهون او كده. هبدأ بقى اخد كده الحتة اللي انت عايزة تعمليها. بصوا انا هعمل نوعين من الكفتة. نوع اللي هو عادي خالص زي ما انتوا شايفينه كده مقفول، ونوع تاني بسمغه على حاجة، يعني بصبعه قصدي على حاجة. يعني ممكن عندك سيخ صبعيه على سيخ، قلم، اي حاجة. انا هصبعه لكم دلوقتي على القلم. بصوا بوريكم شكلها عامل ازاي. تفضلي بقى ان انت تلفي فيها كده وماسكه نفسها خالص، يعني ولا بتفك ولا اي حاجه، ما شاء الله.
هنا بقى قلم بيكون نضيف عندك، او ما عندكيش قلم هاتي سيخ، ايا كان ايه اللي موجود عندك استخدميه. هنا بقى بصوا بدأت اخدت برضو نفس القطعة بتاعة الكفتة اللي انا باخدها، وبدأت ان انا برضو بصوابعي كده بصوا بضغط عليها، تمسك هتمسك على القلم وتعمل الشكل اللي انتوا شايفينه دوت، تكون مفرغة من جوه. لما بتكون بقى مفرغة من جوه بتستوى اكتر يعني. بصوا كده شايفين اهو بلفها طبعا، وبسوي الاجزاء اللي هي بره دي يعني عشان تبقى كلها سوا واحد ويبقى شكلها حلو بعد ما تستوي. فاعملي على القلم وبعدين او على السيخ وبعدين سوي بايديكي. هعمل لكم واحده كمان واوريكم كمان اللي هي كوره دي، الدايره اللي هي بتبقى زي الدايره كده دي برضو ممكن بتتحط مع صينيه البطاطس، بتتحط بتتعمل كده عادي عادي خالص. اهي اوريها لكم بقى اهي، بصوا بقى شكلها كده. تعمليها بقى لاطفالك كده بشكل الكور ده او الدواير دي هيحبوها اكتر. بصوا شكلها ماسكه نفسها خالص ما فيهاش اي حاجه. هوريكم بقى ازاي طريقه التسويه بتاعتها، علشان التسويه بتاعتها دي مهمه جدا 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 اكتر من العمايل. علشان طريقه التسويه لو غلط هو ده اللي بيخليها تفك منك، هو ده اللي بيخليها تلزق، هو ده اللي بيخليها ما تستويش كويس. فهوريكم هعمل ايه دلوقتي. بس دي اخر واحده خلاص اهي، وهكمل الباقي انا وبعدين هرجع لكم تاني اوريكم بقى طريقه التسويه على النار. بصوا كده خلصت اهو، دي كده الكميه اهي. وهبدأ بقى ان انا احطها على النار. تعالوا اوريكم بقى. بصوا دي عين كبيرة، يعني اخدت العين الكبيرة طبعا علتها علشان يعني الكفتة تسخن معايا بسرعة. عايز اسخن الزيت بس والكفتة تسخن، وبعد كده بصوا سخنت اهو. شايفين الزيت بيعمل ازاي يعني، بدأت تسخن. هبدأ ان انا هدي النار عليها خالص، النار العالية اللي انتوا شفتوها دي هوطيها خالص اقل درجة، وكل شويه ببص عليها بصه كده. بصوا شايفين شكلها عامل ازاي، ما فكتش ولا حصل فيها اي حاجه. شايفين اهي. بقلب بقى واحده بواحده كده، بقلبها على الناحيه التانية لانها اخدت اللون من الناحيه دي، فالناحيه التانية طبعا عايزه تاخد لون تاني. بصوا طعمها خطير يا جماعه والله جربوها تحفه. بصوا هنا بقى بقلب كله بقى، لازم تقلبي كله علشان كله ياخد من نفس اللون، وتحاولي تخليها جنب الزيت اكتر يعني مش بعيد عن الزيت، تبقى جوه الزيت كده علشان تستوي بيه اصلا. طبعا النار بقى وهي واطيه كده هتشوفوا ان هي هتنزل ميه من اللحمه، بتنزل ميه من البصل طبعا اللي انتي حطاه وكده. طبعا في بقى ناس بتحط عليها فلفل اخضر، في ناس بتحط عليها كزبره خضراء، عادي جدا ما يمنعش برضو. بس ما تحاوليش تزودي الحاجه اللي فيها سوائل زي الفلفل وزي الحاجات دي علشان ما تفكش منك، لان اللي بيخليها تفك كتل السوائل اللي فيها. بصوا هنا نزلت برضو شويه صغيرين من الميه. طبعا لما بتوطي عليها بتنزل شويه من الميه. طبعا هي هتشرب الميه دي دلوقتي، يعني هسيبها لحد ما تشرب الميه دي. طبعا لما تشرب الميه دي شايفين النار بوريكم ان هي هاديه خالص اهي. لما تشرب الميه هتعرفي ان هي كده استوت خلاص. عايزه بقى تديها تحميره بسيطه اللي هي تاخد لون احمر كده وذهبي، علي عليها سنه وتتابعيها تقلبي، تفضلي تقلبي فيها. اتحمرت من الجهه دي تقلبي، اتحمرت من الجهه دي تقلبي، اتحمرت من الجهه دي تقلبي لحد ما تاخد معاكي لون حلو. هنعمل بقى تركايه بقى عشان تخليها زي كفتة الحاتي بالظبط، والريحة اللي انتي بتشميها في الكفتة اللي بره. هتجيبي بقى قطعة فحم صغيرة، وهتحطيها على النار لحد ما تسخن خالص. بصوا بوريكم هنا بس شكلها عامل ازاي، ان هي خلاص استوت واخدت لون، فمش محتاجة تقعد تاني على النار. طبعا طفيت عليها النار وهبدأ ان انا احط الفحمة اللي دي المفروض فحمة مولعة. هاخد بقى من الزيت دوت واحط على الفحمة دي، وانا بقى عايزة الدخان اللي هيطلع من الفحماية دي، هو ده اللي هيديني الطعم الحلو اللي موجود في الكفتة. طبعا بتحطي الفحمة في حاجة زي ورق الفويل ده كده، او في حاجة زي اي حاجة ستانلس عندك، علشان طبعا المادة الكربونية اللي موجودة في الفحم ما تقعش في الزيت وتعمل يعني لا قدر الله تسمم او كده. هي انا بس طلعت الدخان بتاعها ده وقفلت عليها.
كده خلاص خلصنا. وزي ما انتوا بقى شايفين الجمال ده اهي، دي الكفتة بتاعتنا. كده خلصت خلاص. و بوريكم بقى شكلها خلاص بعد ما طلع. طبعا انتوا شايفين اهي، ولا فكت ولا اي حاجه. واللي احنا عاملاها بالقلم اهي، والاولانيه اللي وريتها لكم دي كانت من غير القلم، اللي هي مصمطه. بوريكم بقى شكلها، بصوا كده من جوه عامله ازاي. طعمها تحفه تحفه، جربوها. ولو حد عنده طريقه تانية للكفته يكتبها لي برضو في الكومنتات. قولوا لي انتوا بتعملوها ازاي. انا بشوف ناس بيعملوها بيعملوا لها صوص كده بميه البصل، بيصبعوها بميه البصل. وساعات بيعملوا لها صوص بابريكا وصلصه وكده. لكن انا بعملها بالطريقه السهله قوي دي يعني بدائيه خالص. يا رب يكون الفيديو عجبكم، كان خفيف عليكم وبسيط وما طولتش عليكم، وقدرت ان انا افيدكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلكم، وتعملوا مشاركة مع اصحابكم. وتعملوا العرايس الجديدة مشاركة اللي هما بيحبوا يعملوا الحاجات دي والوصفات دي. هي وصفات سهلة جدا، لكن احيانا يعني بيبقى محتاجين حد يذكرنا بيها. وبس كده، اشوفكم دايما على خير، وباي باي.